والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كما وعدتكم on va entamer le sujet de l'utilisation du spray. يعني هذا c'est un sujet plus important chez les asthmatiques, et même actuellement on traite certaines maladies ou bien certains symptômes par les sprays autres que la ventoline. الحاجة الأولى علاش حبيت نهضر على لا فونتولين سورتو ou bien la pompe هذيك، يعني لو سبراي، البخاخة او bien البومبا كما نقولوا في المجتمع تاعنا. لازم علاش المريض يرفض استعمال البخاخة؟ المريض كي يجي عندنا نقولوا له فوالا عندك ان بروبليم تاع ضيق تنفس، ولا راني كتبت لك بومبا، ديريكتومون يرفض. ولا بليبار يجوا عندنا يقول لك بيبا ديجا كتبوا لي بومبا مي ما نديرهاش اصلا. علاه؟ باسكو عنده في راسو ويسمع من برا بلي بومبا تعيي القلب والبومبا نوالفها سي كوم اون دروغ. نو سي با سا، هذه كاع معلومات خاطئه رفدتوها من الشارع. الحاجه الاولى لازم نعرفوا علاش يستعملوا البومبا. هاد لو برودوي اللي موجود في البومبا، كاين بومبات كاين بزاف، كاين هذا لو تريتمون سي با ان تريتمون بور موا. لا فونتولين سي اون كالم، يعني لو مالاد الي asthmatique. Je m'adresse aux asthmatiques، يعني les malades اللي عندهم حالة الربو كي يحس بضيق التنفس. المريض الطبيب يقول له تستعمل لا فونتولين دو بوفي على دوموند، يعني راني فريمون جو سيبيل، راني محتاج الهواء، جاريف با ا ريسبيري، جو برون دو بوفي. هادو دو بوفي كيفاش؟ لازم الحاجة الأولى يعرف لي لو تريتمون إلي سو فورم دو كاس. دونك نفتح فمي بيان، نخرج واش عندي في فمي باش نقدر نجبد واش كاين في البرودوي. هنا لا بليبار شفتهم الطريقه الخاطئه، يدير ما يخرجش واش كاين فمو، يديرها هكذا. نو اي بو با. دونك انت كاس معمر بالماء وتزيد فوقه ما يقدرش يتعمر، يسيح. الحاجه الاولى اون فيد لو بومون، نبلاصيها في لابوش، يعني جو سير لابوش، نغلق فمي بيان عليها، ماشي بسنيه مي بلي لير. جو فير جابوي هنا اون فوا كو نعبز هنايا نجبد ونبلع. انت كي غادي تبلع ما تفوتش في ليستوما، سا فا باسي او نيفو دي برونش. هكذا هاولا نبين لكم بلي ماشي برودوي دونجرو. هكذا هنا خرج، دونك ما استعملتهاش 100%، باسكو علاه جو لي بوسي. مي اون فوا نعبز ونجبد شربت لا دوز تاعي وما خرج حتى حاجه. هكذا نستعملوا البومبا. هذه سي لا فونتولين، نستعملوها في حاله الضروره. انا راني مليح علاش نستعملها اكطوالمون دركا. انا او طونك بنيمولوج راني جي فيد لا بريسكريم لا فونتولين. علاش؟ لا بليبار شفتهم يستعملوا لا فونتولين ما عندهم والو، والفها خلاص باسكو دخلت له هنا. حنا كي نعطوها لك نقول لك يا اخي ولا يا اختي ديريها في حاله الضروره. دونك الطبيب جيتي تجوزي عندنا عندك اون كريز داز، اون ا دوني ان تريتمون سي بون، سا سي رونتري دون لورد، يعني كنتي في هذه الحاله هنا في ضيق التنفس وعطيناك ان تريتمون تو تي بون. هنا نستعملوا لا فونتولين كي نكونوا مغلوقين، يعني اون اوبستركسيون برونشيك، نستعملوا لا فونتولين دو بوفي هكذا باش نحسوا بالراحه. مي elle traite pas la ventoline، يعني تكالميك le temps. نشوف إلا ça s'est rentré dans l'ordre, c'est bon. Ça c'est pas rentré dans l'ordre dans les 24 heures, bien dans les 48 heures, j'utilise toujours la ventoline. Donc je suis en crise, je dois partir au médecin, je dois voir le médecin plutôt. Donc هنايا هذه نستعملوها في هذه الحاله. اذا الطبيب جيت عند الطبيب وعطاك تريتمون وسي سي بون، دونك هذه ما نستعملوهاش هنا. Il y a un autre médicament qu'on doit l'utiliser chez les asthmatiques. C'est quoi? C'est le corticoïde seul inhalé. C'est la pompe. وكاين انواع عديده من هاد لي بومب. دوك نوريكم باسكو لي مالاد عندهم بزاف. كاين هاد البومبا كلينيل، بون ايوا سمحولي. كاين هادي كلينيل، كاين بيديكورت البومبا البيضاء كيما نقولوا،
وكاين لا فليكسوتيد 250 125 50 وكاين هادي 125 وكاين هادوك دوطخ بخاخات كيما فوستر و فوراكا. دونك حنا اللي نستعملوهم بزاف سي فليكسوتيد ولا بيديكورت بومبا البيضاء كيما نقولوا ولا بومبا الحمراء كلينين. دونك هادو البومبات عندهم نفس المضمون يعني لا ميم ميثود ديوتيليزاسيون دو سبراي. الدواء هذا هو هادي سي لا بتيت شامب تاعو ونخلطو مليح. كي نشروها جديده لازم نبخو قبل ما نبدو بها نشوفوا بلي دي برودوي نديرو كيما فهمتكم ونجبدو. هادي سا سي لا فونتولين اون كالم يعني نستعملها اون كا دو كريز. لا بليبار يجوني يقولوا لي با راني عايش بالفونتولين سي با نورمال سي با ان تريتمون لا فونتولين. هادي لازم ديروها في ريسانكم. مي لي مالاد نو لا بليبار تاع لي مالاد سي نوتيليز لو كورتيكويد سول انالي كيما فهمتكم كليني البومبا البيضاء ولا البومبا البيضاء الحمراء ولا فليكسوتيد. هادي تمنع واش تمنع لا غوشوت ما تعاودش تولي لك لا كريز باسكو هضرنا من قبل وقلنا بلي لازم سي اون اليرجي ريسبيراتوار. سي نورمال كي يكون حاله البرد وحاله لي فاكتور اليرجين باغ اكزومبل لو مالاد راه معرض لهاد الاسباب اللي تسبب له الازمه الربو. دونك واش نديرو لازم نحمو نفسنا نحمو بلا ان كورتيكويد سول انالي. مي هي سا ديبون يعني كاين لازم ليجي كاين موان كاين سيفير. حنا بوغ لي تروك ليجي حاجه خفيفه ولا ان سامبل كورتيكويد سول انالي يعني يفي بالغرض يحميه. كملت انايا خرجت من حاله الضيقه من حاله لا كريز. دونك واش ندير دركا جو دوا بروتيجي لي برونش تاوعي لازم نحمي صدري باش ما نعاودش ندير ان كريز. وتختلف درجه الربو من مريض لاخر. كاين اللي نعطوه جوست لو كورتيكويد سول انالي وكاين اللي كيما قلت لكم نعطوهم لاسوسياسيون كيما الناس اللي يديروا فوستر ولا يديروا فوراكور ولا يديروا كانوا يديروا سيريتيد ولا يديروا سامبيكور. سا سي اوتر شوز مي سا سي لو تريتمون دو فون ما لازمش يتخلى عليه لازم يستعمل البخاخه. هذه سي لا فونتولين. والنصيحه اللي نمدها المرضى تاعي اياكم واياكم لا فونتولين بطريقه يعني يفو با ابوزي في لا فونتولين. لا فونتولين كونت اون ابوز ضركم اكثر من اللي تفيدكم. ودايوغ لا بليبار تاع لي مالاد كي ابوز في لا فونتولين تلقاهم عيانين باسكو لو سالبيتامول اون فوا اون اكزاجير سا دون بوكو ديفي سيكوندير. عفوا. دونك مي هادي هي الصح هادي ولا كليني باسكو ما عنديش لي زوتر سبراي هادي ولا كليني ولا فليكسوتيد ولا لي زوتر اسوسياسيون. سا سي لامبورطون باسكو علاش كيما فهمتكم الا ما حميتوش صدركم ما تبراوش جامي تبراو. وسي لو مالاد يدير لنا ان كريز داز ونعطوه تريتمون ويحافظ على صدره durant par exemple 6 mois 7 mois 8 mois ça c'est un bon signe. Mais si à chaque fois il fait une crise, ça c'est pas normal. C'est pas normal parce que علاش راه يغش ماشي يستعمل le traitement de fond تاعو. Et la plupart je vois في les malades تاعنا تمرض après 2 mois تجي surtout الدراري يعني دراري ماشي دراري لي زادو تاع 16 17 تقول لك يماه مانيش نتبع خليت له كي تسقسيهم تقول لك مره نديرها مره ما نديرهاش. Et c'est normalement plutôt c'est normal il rechute. دونك هذه هي الصح راني نقول فيها ونعاود فيها. لي مالاد علاش ترفضوا لا بومب لازم تسمعوا مليح وديروا كونفيونس في لي ميدسان تاعكم. ما لازمش تسمعوا الهضره تاع برا باسكو لا بليبار تاع لي مالاد طبيبه انا ما نديرش بومبا ما ديريش بومبا. كيفاش انت كي يدخل الشتا تلبسي لا فيست ما ديريش بومبا. سا سي لا فيست تاع لي برونش تاعك. الا ما درتيش البومبا انا جو سي با انايا جامي 200% ما تبرايش ما تقدريش تبري وتعاودي تمرضي. سا سي با ايفيدون تقولي توجور عيانه توجور راسك يوجعك توجور فشلانه. سا سي با نورمال باسكو يا مونك دوكسيجين il y a un mauvais passage d'air, il y a une obstruction, il y a un piégeage, il y a tout ça. Donc حاجه qui coûte rien وما تنسوش باللي البومبا كيما هادو يعني جو بار با د لا فونتولين. قلت لكم لا فونتولين الا في الضروره. Mais les corticoïdes seuls inhalés ou bien les associations c'est des traitements de fond يعني هما يعاونوك وما عندهم حتى اثار جانبيه. لازم ديروا كونفيونس في الميدسان تاعكم كي يعطيكم مين بومب والاخر. علاش دي مالاد كي يتبعوا سيغتان مالاد اللي راهم يتبعونا لاباس بهم ودوطخ نو تو سامبلومون باسكو راه يتبع واش يقولوا الطبيب.
بيان سور يسي سوفي والاخر نو. خطره نو هذه ما يشك في الطبيب يقول لك انا ما عنديش اشاك فوا هذا الدواء. بومبا غادي نقعد بها كونداني. علاش كونداني؟ ما فيها ني لا نيكوتين ني والو كيتوش لو سيرفو. فهمتني؟ دونك حنا اكطوالمون رانا نعالجو السعله الناشفه بلو كورتيكويد سول انالي بلوتو اون تريت با مي on donne un traitement de fond. Il y a la plupart dans les années il y a un symptôme qui est fréquent, c'est la toux sèche persistante. Tout le monde il se plaint سعله الناشفه يقول لك طبيب شهر وانا نسال شربت العسل شربت هذه شربت هذه mais ça n'a rien donné. شربت السيروات ça n'a rien. Mais une fois il joue pourquoi la toux elle est sèche? Parce qu'il y a une inflammation. Il n'y a pas l'obstruction mais il y a une inflammation au niveau des bronches et pour cela il y a de la toux sèche persistante. On donne le traitement, c'est une toux allergique. Et on donne le traitement, mais quand on est arrivé à donner le corticoïde inhalé pendant 1 mois ou 2 mois, il protège le malade pour une éventuelle rechute et ça donne de très bons résultats. Alhamdoulilah. Mais les malades اللي ما يديروش هادو راني نقولها لكم ما تبروش سي با بوسيبل. دونك لازم ديروا كونفيونس في لي ميدسان تاعكم. وكيما فهمتكم هذه نعاود لكم طريقه الاستعمال. نخرج واش كاين في صدري باش نقدر نجبد لو برودوي. فو جامي ديروا دونك واني نقول لكم 80% ما يستعملوش. يعني شفت ميم سيغتان ميدسان لا غالب يسي با يوتيليزي لا لو سبراي. دونك لو سبراي هو الفايده تاعو في لوتيليزاسيون تاعو. الا ما عرفتش تستعملو هو ولا لي زوتر برودوي سو فورم دو سبراي. دونك لازم نخوش واش كاين في صدرنا نديرو في فمنا نغلق بيان لابوش. اون فوا كو جابوي نجبد ونبلع خرج لي برا نعاودها. هذه لا فونتولين راني درتها 2 فوا ولا 3 فوا يعني ما عندها حتى اثار جانبيه. وهكذا نتمنى وصلت لكم الميساج وان شاء الله نتمنى الشفاء لكل المرضى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.